أهنئ جميع العاملين بمدينة القامشلي بمناسبة عيد العمال، وأتمنى لهم التوفيق وإن شاء الله ينالون حقوقهم. الحمد لله أنا عامل وأفتخر أني عامل. الحمد لله أني عايش بالحلال وأشتغل وعايش من عرق جبيني، بس أتمنى أنه هالجهد وهالإنتاج اللي قاعد أبذله أتمنى أنه يتقدر وتناسب الأجور مع الجهد اللي قاعد أبذله. في العيد أتمنى أنه تتناسب ساعات العمل مع الأجور، وأتمنى أنه توفر تأمين صحي للعاملين. أتمنى أنه تقلل من ساعات العمل، لأنه ساعات العمل شوي كثيرة ما قاعد تناسب مع الأجور، ناخذ أجور قليلة وساعات عمل كثيرة. السوكة شغلم بسطام هي وشركة ياري بخدي نماتي بيرام الظانم، بس نماتي بيرام.